السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طالع النهارده أحيي الناس الحلوة، أهل الخير المشتركين معايا، أحبابي وأخواتي، وأقول لهم كتر ألف خيركم، وأهل الخير كلك اللي معايا على القناة، بقول لهم كل سنة وحضراتكم طيبين، وأرجو منهم إن هم يهتموا بيا، أو ده مش طلب، مش أمر يعني، ده هو إنسانية ومحبة، وأنا واثق إن أنا طالع لكم النهاردة بالفيديو دوت عشان خاطر إن أنتوا أشكركم وأنتوا معايا قلبا وقالبا. أخوكم نجاح بيحييكم، بيحيي جميع المشتركين اللي معايا على الصفحة أو على القناة، بحييهم جدا جدا جدا، وبقول لهم الاهتمام. وبعدين يا جماعة اللايك بيرفع من قدراتي، يعني انت لما بتديني لايك بترفع من شأني وبترفع من قدراتي ان انا اعمل لك الفيديو اللي انت هترغب فيه واكرر لك نفس الفيديو. كل اللي بتطلبه مني بتلاقيه، وانا تحت امر اي واحد، تحت امر الناس كلها على دماغهم فوق، وحبايبي كلهم في القلب، يعني مش هقول لكم بس كده تريق، لا انتوا في القلب. وانا حاسس ان الناس اللي معايا المتابعين معايا بشكرهم وبقول لهم كتر الف خيركم، اهل الخير كلك، الناس المشاركه والمغاربه بقول لهم متشكرين. اخوكم نجاح المداح بيحييكم. وطبعا الفيديوهات بتاعتنا ما فيهاش لا ترياق ولا اي حاجه، هي الفيديوهات نفس المحتوى اللي احنا بنقدمه، محتوى حصري، مفيش اخداع، مفيش نفاق. ربنا يكون شر الخداع والنفاق. وحضراتكم انتوا بحس ان انا لما ارفع فيديو بلاقي اجابه عليه جميله جدا جدا جدا، وبشكركم. وطبعا اهم شيء ان انتوا تنكوا معايا، ما تسيبونيش. اللي يخش معايا مشترك ما يسيبنيش خالص، استنوا معايا على القناه عشان اشوفه وهقدم له فيديوهات كويسه. والمكان اللي انا قاعد فيه يعني مش ملائم للتصوير او حاجه، بعمل اللي بقدر عليه عشان نكون صراحه مع بعض. جميع المشتركين اللي على اليوتيوب بحييهم وبحيي فريق العمل، وعاوز اقبال على القناه عشان خاطر بتشجعوني ان انا اعمل فيديو. انا بقعد 4 ايام او 5 ايام عشان خاطر اعمل لكم فيديو. ليه؟ مني مانيش لاقي قبول على الفيديو او تشجيع على الفيديو من ناحيه اللايكات. بالنسبه للتعليقات، اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي وسلم وبارك على سيدنا محمد. التعليقات انا فخور بها جدا، يعني اللي بيكتب لي جمله ببقى عاوز اكتب له كراسه بحالها، اعمل له صفحه بحالها بشكره اللي هو بيتابع معايا. وطبعا الحاجه ساعات بعض الاوقات بتخش تطلع فيديوهات لوحدها، وبتعمل بعض الاكلات اللي هي يعني الاكلات الشعبيه اللي احنا بنقول بيه، يعني اللي ربنا بيساعدنا بيه بنعمله. احنا بتوع مظاهر ما بنحبوش المظاهر، وانتوا طبعا عارفين احنا بنحبه نرجع للزمن القديم، لزمن البابور ده. زمن البابور ده، بابور الجاز ده، كان اسعد ايام عمرنا واهالينا واحبابنا واخواتنا الناس اللي هم راحوا مننا. وطبعا انا بحب الذكريات القديمه كلها، جميع الحاجات القديمه. بعض الناس طبعا دلوقتي الشرايط عندي اهي الشرايط اهي موجوده اهي، بتاعت الشيخ طلعت، بتاعت اغاني برضك اهي معايا اهي، والتسجيل اهوت كرتونه اهي قدام حضراتكم. شوفوا عامل الشرايط ازاي اهي، الشرايط قدام حضراتكم اهيت من جميع الشرايط اللي عندي شرايط بسمعها. انا بحب الزمن ده، مش عاوز اعيش الزمن الحاضر اللي موجود دلوقتي، واخدين بال حضراتكم. فارجوكم ما تنسونيش في اللايكات، واللي مش مشترك في القناه يشترك عشان خاطر يشجعني، عشان خاطر انا بالعربي كده محتاج لكم.
ويعني مش قادر اقول، يعني مش قادر اعبر على اخلاصكم وانتمائكم للقناه. ومبسوط جدا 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 بالناس اللي بتكتب لي تعليق او بتكتب لي يعني لو جمله صغيره، بحس بالامان وبحس ان انتوا اهلي وحبايبي. وبشكر دلوقتي معايا، انا عاوز قناتي تخش يا اخي في 10000 مشترك، ولكن القناه بحيي معايا 6000 و600 او 6500. فانا عاوز اخلي القناه تحت تجيب لها يا راجل بتاع 10000 مشترك او 20000. وطبعا ايه، عاوز يعني يكون في انتماء، عاوز احتواء، عاوزكم تحتووني عشان خاطر الحاجه ديت يعني بتساعدني على المعيشه شويه، عشان خاطر تكون صراحه وبترفع من شأني. فان شاء الله بامر الله طول ما بتعملوا اللايكات والناس اللي ما بتعرفش تشترك في القناه بتشوف واحد برضك او حد صديق ليه بيعيد الاشتراك من تاني، فعل زر الجرس ويشترك مرة في القناه، عشان خاطر اللايكات اهم شيء. الفيديو لو جاب 20 لايك او 30 لايك بيلف عشان خاطر ينتشر بسرعه، وبعدين الفيديوهات ما فيهاش حاجات خليعه او يتنقل نقله. يعني عاوزكم تنقلوا لي نقله بقى، يعني انا بقالي دلوقتي عاوز اللايكات عشان ينقلني من مكان لمكان، يعني عاوز انتقل من مكان لمكان. وربنا يساعد الكل، كل سنه وحضراتكم طيبين. وبشكر 6000 ونص مشترك، وان شاء الله العامه كلها عاوزها تبقى 20000 مشترك، 100000 مشترك. بس بعد الفيديو ده عاوز احس الناس اللي بتحبني ومعايا ومتابعاني تحسسني ان هي معايا بجد، عاوز ان هي تبقى معايا بجد. لو كوبايه الشاي سوا مع بعض نعيشوا مع الضغوط. كل سنه وحضراتكم طيبين، خليكم معايا.
اهم شيء والنبي، اللهم صل على حضرة النبي، اهم شيء اللايكات يا جماعه. اللايك بيديني راحه نفسيه، وبعرف ان انا اركز ان انا اعمل لكم فيديو واثنين وثلاثه، واللي بقدر عليه بعمله لكم، وطلباتكم على دماغي من فوق. وطبعا مولد سيد شبل يوم 10 2/10 المولد بتاع سيد شبل اسد الاسود امير الجيش الامير 2/10 ان شاء الله. امير الجيش سيد شبل في مركز الشهداء عاوزينه يعمر. انا مني، انا من سيد شبل، انا مني هو مني سيد شبل، وبعد منه والعزب ومنوح هنقعد نروح منهم سيد العزب ومنوح. وكان بيعمل رابع يوم العيد الكبير، اصبح اللي كان بيعمل العاده بتاعت العزب ومنوح توفاه الله. اللي كان بيعمل سيدي العزب ومنوح وكان بيعمره رابع يوم العيد الكبير عيد الاضحى، كان الله يرحمه توفاه الله، كان الحاج ابراهيم سرور الله يرحمه، كان بيعمل الليله بتاعت سيدي العزب ومنوح. انا جار هو جار مني الجدار ده بس اللي بينه وبينه اهوت، اللي هي عزب ومنوح واولياء الله الصالحين، ولازم نخلي بالنا من اولياء الله الصالحين. منظار الاحداث لم خاب، مصر سبحانه وتعالى سبحان الله. سيد ابراهيم وسيدي ابراهيم الدسوقي العراقي، وسيدي ابراهيم العراقي، وسيدي محمد المدالك بسيكلة سلمون، وسيدي ابراهيم العراقي بعشمه، وسيدي حسن دغش العشماوي، وسيدي عادل العشماوي في العراقيه، وسيدي دغش، وسيدي حميد، وسيدي عبد الله السواحين، وهقول لكم ايه السواحين والسواحين. طبعا البلد عارفه كل سيدي حاجه، وسيدي شبل على راسهم امير الجيش بنات والاولياء كلهم كلها، وبنات سيدي شيب، احنا بكبار سيدي شبل وبنات السبع البنات موجودين في المسجد بتاع سيدي شبل، موجودين السبع بنات. وان شاء الله بامر الله هيتعمل في شهر 10 12/10 2/10 اكتوبر يعني العربي، ولازم يكونوا موجودين، واللي ما يعرفش يعرف. كل سنه والدعوه عامه، والدعوه عامه للجميع. مدد يا رب، مدد سيد شبل اخوكم نجاح المداح بيحيي جميع الاولياء اللي في القطر العربي. من صغر سني وانا بحب الاوليه، وحبهم، من صغر سني وانا بحب الاوليه، وحبهم غالي علي، وحبهم غالي علي. انا الشيخ عكاشه الله يمسيه بالخير، الشيخ عكاشه احمد عكاشه قال الجمله ديت، وهي جمله جميله جدا، وكل سنه وحضرته طيب. الشيخ احمد عكاشه احباب ال البيت، ايه؟ احباب ال البيت ومنظر الاحداث لا بخير. بدايه عليكم الصدور، عليكم بزياره القبور. ان شاء الله بامر الله لو حصل نصيب هنصور باذن الله ونرفع عليكم ان شاء الله. فيديوهات ذكر مرضك ممكن، انا شامله كل حاجه. انا هبقى موجود وانا هبقى هناك في سير شبل ان شاء الله. وان صورت حاجه هنوحدكم على القناه، واللي ليه برضك رغبه في المدح او في الانشاد الديني يبين لي لما ارفع له فيديو ذكر او انا مش شغال المحتوى، لا المحتوى معايا، ولكن مثلا ترفيع على القناه وانا ماشي كده ان شاء الله هنروح نشوف الذكر ونشوف المولد نشوف الله يعود علينا بخير وعليكم وعلى المسلمين كلها يا رب، ونعمر الموالد كلها بذكر الله، بذكر الله تطمئن القلوب. اشربوا الشاي، اتفضلوا معايا الشاي.
وعشان ما اطولش عليكم، كل سنه وانتم طيبين وعدت عليكم اليوم بخير. بس انا بحيي برضك الناس المشتركين معايا، بقول لهم كتر خيركم، ناس اهل الخير، بقول لهم كتر خيركم والف خير، يعني كتر الف خيركم، مش عارف اشكركم ازاي والله. اللايكات يا جماعه عشان خاطر القناه يعني هابطه شويه، أنا برفع الفيديو وما فيش اقبال على الفيديو، وقلت الكلام ده يامي. فانتوا اذا كنتوا بتعزوني او بتحبوا المحتوى بتاعي او تكلموني او تكتبوا لي في التعليقات ان مثلا الفيديو ده كذا، الفيديو ده مش كذا، الفيديو يعني ايه، اللي بقى تكلموني. بس اهم شيء اللايكات يا جماعه. وعيش. عيش شويه مع الامور، امور الجايه. طبعا يا جماعه هسيبكم بقى دلوقتي عشان خاطر ما اطولش عليكم، عشان الجو حار. وان شاء الله بامر الله المحتوى زي ما هو ان شاء الله، وهنزود قدر الجمهور ونخليكم معانا، وان شاء الله انتظرونا نعمل لكم فيديوهات تاني. بس ما تنسوش اللايكات. السلام عليكم.